اهلا بكم في فيديو جديد معاكم موسى مسامي وفي الفيديو ده اشرح طريق تغيير صورة غلاف فيسبوك بدون يظهره عند الاخرين بمعنى انك هتغير صورة الغلاف بدون ما يظهر في الصفحة الرئاسية للاصدقاء ان غيرت صورة الغلاف بتاعتك فعلشان تعرف الطريقة تابع معايا الشرح للنهاية واعمل لايك للفيديو واول حاجة بتعملها بتفتح فيسبوك وبعد كده بتدوس على التلات شرطات اللي تحت بعض وبعد كده بتروح على البروفيل بتاعك بعد كده بتدوس على صورة الغلاف بعد كده بتختار تحميل صورة هيبدأ يفتح معاك معرض الصور تختار الصورة اللي انت عايز تحطها فانا اختار الصورة دي وابدأ ادوس على الصورة بتاعتي صورة الغلاف وابدأ احرك كده بحيس ان انا اثبتها فانا اثبتها بالشكل ده بعد كده بلغ علامة الصح الموجودة على اختيار مشاركة التعديس في اخر الاخبار. بلغ علامة الصحي بالشكل ده. بعد كده بدوس على كلمة حفظ. زي ما انت شايف صورة الغلاف اتغيرت معايا. ومش هتظهر للأصدقاء ان اغيرت صورة الغلاف بتاعتك. وبس كده دي كانت طريقة تغيير صورة غلاف فيسبوك بدون ازهاره عند الاخرين. لو عندك اي مشكلة او اي حاجة عايزنا شرحها. اتبقى لتعطى في التعليقات مع السلامة.